السلام عليكم اعزائي المشاهدين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. حبيت اسوي لكم هذا ال vlog، حلو حلو مو vlog حلو. طبعا هسه اني تخيلوا وين؟ قطار، ما بالكم الطيارة. والله اليوم بهذلنا، صعدنا بالقطار. وين وصل هذا؟ اليوم تبهذلنا، صعدنا بالقطار ومتانين يجي متانين، يجي عندنا 8 قطارات وهسه واقفين والله. وراح اخذكم، راح افرركم تشوفون القطار طبعا فارغ ولا طير، يمكن بس ثاني حاليا ولا طير بالقطار، كلها ولا واحد. صورتكم اياه من جوا ايش تردون؟ هذني بلازمات بلازمات، ذني شنو هذا؟ فلش لا طير، ذني مطفيات. هذا القطار الحديث، شنو ذني؟ لوحة سيطرة الكهرباء، هذه قلنا باب مفتوح. شوفوا ولا طير. طبعا اسف اذا اتحرك واروح هنا. قطار قاعد شنو السالفة؟ طبعا شوفوا ولا طير. وياي اس اس شوفوا شنو القطار منه قاعد يمشي. قطار هاي مكتوب غرفة طاقم القطار، غرفة طاقم. وها شفتوا ولا طير، شوف الأجواء ولا طير ولا طير. سمعتوا؟ يمشي القطار ولقيت باب مفتوح، لقيت باب مفتوح. شوف هنا كاتبين شهادات. شوف يعني يقول لك كيف كي تنسى التعب، اقرأ هواي. هاي حمامات. نفس ما شفتوا ولا واحد، والقطار يمشي. هاي بلازمة والله، شوف هاي وراها بلازمة، زين والله بلازمة. وها عجبتني شغلة حلوة. فلكم يعني شنو اتوقع شنو ذولا يكون، لا تخافون ماكو رمز. هاي شوفوا هاي دقمة باعلها، دقمة تخلي بيها شاحنة. هاي تخلي بيها شاحنة حلوة، يعني دقمة بشي تخلي بيها شاحنة، خاف تكنيك تطلع والله ويمشي ولا فشي قطار. هذا اللي شوف إذا بياكل مثلا تمشي خلي عليه فشي هناك، تخلون فشي ولا واحد ولا واحد، والقطار يمشي. خلينا نمشي شوية، خلينا نمشي، ضجنا ضوجة ولا واحد. Oh my God, oh my God. ولك شلون يتهزز، شلون يتهزز القطار. اصوات، سمع الاصوات، القطار يمشي. ياوي قديم هذا شي؟ اجى القطار، اجى القطار، اجى القطار. اجى القطار. القطار. صارنا ساعتين ننتظر القطار، بس خلي يفوت، يلا نوصل. سالفة ما تسوى ذات الاسير. قولهم اهلا وسهلا. كمية العين. بس لها بالستوتة. يا ابو السايبه. يا زتوته غير قطار. يلا ابو السايبه. هذا القديم. اجى القطار. اجى. هذا كل شيء ما يشاف عند ظلمه قطار، بس الله التقى الصور. هسه هذا اخر قطار. بس لا بعد قطار اكو معود، بس لا اكو قطار تبهدلنا والله. هذا واحد وصل. لا تعيين قطارات يجين على ود نطلع مصيبه. هذا الظلم القطار، شوفوا شوفوني اجى القطار، اجى القطار يمكن الثالث، هن 8 فايتات، فشنو واحد واقف رفرف يا علم. نفس ما شفتوا القطار فار ولا طير بيه، بس وحدي، ويعني تخيلوا واحد بوحده قطار يمشي الله كله قدامي، ويعني اجواء حلوه بعض السيارات، و يعني اعذروني اذا يعني ما اصوركم بالجامعه الليل والله، ورحت بالليل وشوفوا شنو وراي، خلينا نشوف شنو وراي. شنو الرفه. مصيبة. ايه ارجع وياك. واخيرا نزلنا من القطار. شنو الكرار بعد المعاناة؟ 6 ساعات. صارنا 8 ساعات. لقينا ناس والله خبصنا، هذا لقينا ناس ايش عندنا غيره؟ شرات تايرات. لا كان جلسنا كان سباق الأربعين نهتف يا حسين، شعائرنا وضمايرنا والحنين، هذول احنا قصدنا لك سائرين، شعائرنا وضمايرنا والحنين، هذول احنا قصدنا لك سائرين. خل ينقطع نحري، خل ينهشم صدري، ناظري لك عمري يا حسين، كل خطوة أمشي لك، كل عمري أدعي لك، حيلي فدل حيلك يا حسين، هذا انت قدامي يا من ذبح ضامي، كل عمري وايامي يا حسين، شما راحت السنين نادي يا حسين، شعايرنا وضمايرنا والحنين، هذول احنا قصدنا لك سايرين. سباق الأربعين نهتف يا حسين، وجدني يتعنى قلبي بثقل حزنه، بشباكك الجنة يا غريب، فيك انرفع راسي يا كعبة احساسي، بس انت بنفاسي يا غريب، تاج الشرف يمك، حز النفس اسمك، كل زاير يضمك يا غريب، كهف العاشقين حبيبي يا حسين، شعايرنا وضمايرنا والحنين. هذول احنا قصدنا لك سائرين. سباق الأربعين نهتف يا حسين، يا حسين وضمايرنا والحنين. هذول احنا قصدنا لك سائرين، شعايرنا وضمايرنا والحنين. هذول احنا قصدنا لك سائرين. كل خطوة أخطيقة أعظم أجر بيقة، كل دمعة أبكيقة يا سليم. ما تتعب أجدامي ما أحسب أيامي، لو جيت لك ضامي يا سليم. وبلمة أحبابك أسجد على عتابك، من ينفتح بابك يا سليم للطف سائري. واخيرا وصلنا للبيت الصبح تقريبا 7 6، بس شنو صارت باردة ثلج، باردة صارت، بردت كلش بردت يعني. يا ابويا وزرنا زيارة حلوة، بس شنو تعب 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 تعب، بس شنو يا ابويا، بس شنو تعب، زيارة تعب. كانت زيارة حلوة والله العظيم، وترى صار الثلج الصبح، ورجعنا الساعة 6 وشوية، 7 تقريبا، ما اعرف من وين التعب. والله العظيم هواي ناس عرفتني هناك بكربلاء، ايش قد عرفتني من ولد، من شباب، من كبار، و كلها عرفتني والله هواي، وشكرا لهم. كانت زيارة حلوة والله العظيم، ورجعنا وزرنا ودعينا لكم، وإن شاء الله الأمان يا رب والاستقرار على هالبلد يا الله. وطبعا ها الفلوق راح ينزل قصة يوميات واحد عراقي، يوميات واحد عراقي قصته. طبعا أنا هواي عرفوني والله، عراقيين عرفوني، إيرانيين عرفوني، تركمانيين، كلها عرفوني يعني، بس شنو قصة يوميات واحد عراقي كلها تريد. وين يوميات واحد عراقي؟ وين قلت لهم والله ما ادري يعني وين، ما اجي لانه وقتي الولد مشغول يمكن. قلت لهم ما اجي، وين يوميات واحد عراقي ويوميات واحد عراقي وين؟ قلت لهم ما اجي. والله العظيم يسالوني هواي عليه، وشكرا لهم يعني استقبلوني كلش استقبال حلو هواي، خير من الله. وكانت زيارة حلوة، وهاي نهاية ال vlog، وجبنا هواي عليهم، جبنا هاي اللي بالراس من ايرانية مكتوب عليه كنا عباسك يا زينب، يشدد هذا. بس شنو زورت كلها واخذتها من عندها وراح احتفظ بيها، وجبنا عليه وجبنا ذن الحلويات والسوالف، بس هناك في من ورا التعب شمرناهن يا ابوي، كان تعب تعب. و لا هنا يعني ينتهي ال vlog مالتنا، ان شاء الله ال vlog عجبكم يا رب. ينتهي ال vlog، ويا رب حلمي والله العظيم حلمي اوصل 100,000 مشترك، وان شاء الله ادري بكم ما تقصرون، وان شاء الله توصلون 100,000 مشترك يا اعز ناس والله، يا احلى ناس.